الخفافيش ونادي فالنسيا الإسباني. مثل ما بنعرف إنه الخفافيش هي شعار نادي فالنسيا الإسباني، ولقب من ألقابه اللي اشتهر فيها من جملة ألقاب كثيرة لهذا النادي الكبير. بطل الدوري الإسباني 6 مرات، ويعتقد سبب تسمية هذا النادي بالخفافيش بيرجع لسببين. الأول انتشار الخفافيش في مدينة فالنسيا الإسبانية، والسبب الثاني قيام جيمس الأول ملك أراغون بغزو فالنسيا وجزر البليار في القرن الثالث عشر، وتحديدا في 9 أكتوبر عام 1238. ولما نوى جيمس الأول لدخول المدينة هبط خفاش أعلى العلم، فاعتبرها إشارة إيجابية لاقتحام المدينة. نرجع للنادي. تأسس نادي فالنسيا الإسباني في 5/3 عام 1919، واعتمد رسميا في 18/3 1919، وتعين أوكتافيو ميليغو دياز كأول رئيس للنادي. وبالمناسبة تم تحديد الرئاسة بالقرعة، واستخدموا فيها العملة على الطريقة اللي بنعرفها، ملك وكتابة أو طرة ونقش أو كتابة وصورة كما هي متعارف عليها في معظم الدول. ولعب النادي أول مباراة له خارج ملعبه في 21 مايو عام 1919، واللي كانت أيضا ضد فريق فالنسيا جيمناستيكو، وخسر فريق الخفافيش بنتيجة 1-0. وانتقل فالنسيا إلى استاد ميستالا عام 1923 بعد ما لعب مبارياته على ملعب إليغروس من 7 ديسمبر عام 1919. وفي المباراة الأولى بميستالا واجه الخفافيش فريق كاستيلون كاستاليا، وانتهت المباراة بالتعادل السلبي قبل ما يفوز في اليوم التالي على الفريق ذاته بهدف وحيد، ليبدأ بعدها المشاركات الإقليمية والمحلية. هذه كانت قصة مختصرة عن فريق فالنسيا، فريق الخفافيش. بتمنى انها تكون هاي القصة اعجبتكم واستفدتوا من المعلومة الخفيفة البسيطة فيها. كانت هاي المعلومة من كتاب 100 معلومة كروية غير مهمة للكاتب محمد السعدي وإصدارات لوسيل. لا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. كان معكم نضال العسل، وانتظروني في قصص رائعة مثيرة أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله.